نبيع لك واحد خيتي عندي معاها لعب بنت حومتك، تطلع 17. غنوريها لك دابا حيت البراوات دابا شتي غندخل عند ربا حتى لدار، كنت عارفه. دابا ندخلو عند ندخل عند ربا ما دابا ولا بلاتي تيجي الشراب، تيجي الشراب. سي الصراب تيجيبو عشيرك اللي فرار. نعمة. السلام الزين، ça va؟ نعمة. اه. طنجة. عيني والله ما كرهتك وكنت بلاصتو. حسدوك حسدوك حسدوك. قال لك والله ما كرهت كنت بلاصتو. واش بنت سيدي باز كنت هذيك صاحبي افين التباقص نقدر نتعرف على ديك صاحبتك منات البيض؟ مرحبا. نخدم لراسها لا 17 سنه، بنت سيدي بابا. مدوزه البيبي. مدوزه quartier 7. النساء. حي النساء ليك. قابل عليها. قابل عليها. تشم البيض كل ليله. كتشم البيض كل ليلة وكتضرب القراب. والله لا هي عادة تشرب دابا. ديري هكا. شكون اللي تبع عندكم تاع؟ الناس تبيعها واحد الشاب. امهات المستقبل، اي هما هادو. عرفتي شكون هادو؟ هما ديك اللي خارجين علينا دابا، بحال ديك زرقه الفم اللي شدوها، وهذيك الاخرى حتى هي اللي ان شاء الله يشدوها، ديك اللي بحال هادوك ديال البلاد ما عطاتناش، وليداتنا ضايعين، وليداتنا ضايعين. علاش وليداتها ضايعين؟ حيت هي كانت كضرب الشقوفه والجوانات لهاد الجهه، وبنتها كانت كتقلش لهاد الجهه. هاد مشروع امهات المستقبل هما هادو. هاد العينة هي اللي حرقت في سبته وعلى مسؤوليتي. هادو هما المراهقات، ها القصيرات هما هادو، الهاربات القصيريات هما هادو اللي تيجريسيو وكيديروها ب 16. شوفوا هما عندهم الفلوس باش يكريو يتبرتشوا، وعندهم فلوس باش يجيبوا الشراب، وعندهم فلوس باش يشموا الغبرة، وعندهم فلوس باش يكميو الجوانات، وعندهم فلوس باش يتقرقبوا. ما عندهمش الا الدرع باش يخدموا. ومنين كيجيبوا داك الشيء من الشفرة و les agressions، ما بغاو يقراو، ما بغاو يتعلموا صنعه، ما بغاو يديروا حتى شي حاجة، بغاو غير يخراو علينا وحنا نشموا خراهم ونجمعوا لهم خراهم ونسكتوا. ها وليدات يعطيهم هاك انت باش تشرب، هاك انت باش تشربي، هاك انت باش تقلشي. الله يرحم باكم هاد الدولة راه خريتو علينا بهاد النماذج، جمعوا علينا هاد الزبل. راه كون جات في شي دولة فيها الحكام، ها وفيها الحكام ديال بصح والبوليس ديال بصح، اقسم بالله ما تلقاو هادشي. راه كاين في المغرب. حق الاخوان الفيديو اللي هضرت عليه ديال داك الراجل اللي خارج مراكشي وتيقول لهم ولدي شي واحد شي عائلة جيت ربيه، راه البارح حط واحد المصري post، ماشي فيديو، post، قال انا اللي بغى يجي يدي بنتي ربيها انا ما قادش عليها من المنوفية، ما ماتت اليوم طاروا به. ها هو ال post كتشوفوه، شتيو هو هذا. ولكن في واحد البلاد فيها السيبه وفيها العشوائية، وكاين شي ناس من الداخل اللي باغيين الخدمة في هذه البلاد. هذه محيه 17 عام قال لك وضاربه بيبي بيبي، فهمت انا هي الحبس. شتي داك الحبس كون دخلتي ليه وكون لقيتي الحبس ديال بصح اللي كيربي، اللي كتاكلي فيه العصا ديال بصح، ها ولقيتي الحبس اللي تدخلي تحكي فيه الطواليطات، ولقيتي الحبس اللي كتزنفري فيه وكتمشي هوك، والله ما تخرجي هكا. انا كنقول هذه راه باغي يجب اعاده النظر في السجون المغربية، ويجب اعاده النظر في الطريقة التي تدار بها السلطة في المغرب، لان بحال هاد النماذج ما كتصلحش لهم الحرية. حنا ما بغيناش الحرية ديال حرية التعبير، ماشي تعاير البوليس وتعاير الملك وتعاير البلاد والعباد وتعاير المراة وتعاير الراجل وتعاير كل شيء، هذه ماشي حرية التعبير. حنا بغينا البوليس اللي كيربي، والله ياخذ الحق، الله ياخذ الحق في هذوك الناس اللي داروا الدستور ديال 2011 وما خلاوش لينا الملكية المطلقة، حيت من نهار مشات الملكية المطلقة اقسم بالله واللي عاشوا الملكية المطلقة غادي يعرفوا واش كنقول. طاير ربي البركة. هادوك الايادي الخفية اللي كان عندها واحد الخطة وكان عندها غرض في نفس يعقوب، وها هما وصلوا ليه، هو الضرب القيم وضرب الاخلاق. ولات داروا لنا حرب على القيم وعلى المبادئ وعلى الاخلاق وحتى على الانسانية، ووصلوا لهذا الشيء اللي بغاو. راه منهم هذوك اللي في طنجه البارح ولا ما عرفتو البارح دايرين قال لك اجتماع ولا جمع ولا ما عرفتش شنو هو هذاك، ولا ندوا خدامين يسقط النظام في غياب تام للمخزن. هاد السباع هادي اللي ما طالقينش، راه انا لست ادري من وراءها، اللي طالقين عفوا ما عرفتش انا شكون مورا هاد الفوضى. تبقى هاد الفوضى الخلاقه تبقى، وهاد السيبه، واللي بغى يدير شي حاجة يديرها، واللي بغى يقول شي حاجة في السوشيال ميديا. راه قلت لكم اولا واخيرا السوشيال ميديا هي سبب المشاكل كاملة اللي كنعيشوها في هاد الارض السعيدة. والله ياخذ الحق في اي واحد. من خونة الداخل قبل خونة الخارج، اللي عندهم اجندة كيخدموها واللي باغيين هادشي اللي كيوقع في البلاد في الصالح ديالهم. ما كاينش شي بلاد فيها السيبه. انا اكرر، اقسم بالله 75% من المشاكل اللي فيها المغرب جاية من السوشيال ميديا. ونعاود نقولها، النيابة العامة كنحملها مسؤولية، وزارة الداخلية، الا ما جمعتوش هاد بوخرارو اللي طالقين علينا راه غنوصلوا لشي حوايج لا يحمد عقبها. déjà هادشي اللي وصلنا ليه في هاد الاحداث ديال سبته راه كارثة وراه عار، وراه باقي لنا جنيتي ما راها، وراه اسبانيا دارت لينا العصا، واوروبا دايرين لينا العصا، وفين ما كان شي بعره مسحوها فينا. وهاد مساخيط الوالدين، هاد الجراثيم، هاد المجرمين حرموها مساكن حتى على المغاربة اللي سنين وما صابرين وقالوا الفرج قريب، وفعلا كنقرب لهم الفرج. دابا كنضربوا لهم كلشي في ال zéro. اللي عندها شي سلقوطه تشدها، واللي عندها شي سلقوط شي تشد، واللي ما قدرش تشد السلاقط ديالها تخيط غير على قاعة. سيري خيطي على قاعة قبل ما تخراي لنا بحال هاد الوسخ هذا وبحال هاد. مالنا حنا شنو نبدا نشوفوا هاد التلوث السمعي البصري؟ اشنو ذنبنا؟ وزايدين قال لك اكثر من هاد الحرية راه ما كايناش، قال لك مقموعين. انا هاد القمع زايدين قال لك كيصوروا لينا زبلهم ويلوحوا لنا زبلهم، كيفرضوا علينا. اشنو ذنبي انا نشوف بحال هاد الخنز هذا ولا اي واحد؟ حسبي الله ونعم الوكيل.